والله الا باقي كيقلب على مولاه. شوف و berger زوين مسكينه. Good boy، good boy. دابا راه شي ولد الحرام الدراري راه يدخلوا الطوموبيله هنايا، هو صافي وغيديه، mais مولاه غيبقى يقلب عليه، غيطلب ليه 2 المليون 3 المليون باش يرد ليه الكلب. عيط البوليس الدراري دابا باش يجيو يعرفوا مولاه فينا هو، ولا يخليوه عندهم باش mais يسول عليه مولاه ان شاء الله يعطيو ليه. لحيت شي وحدين اش كيديروا الدراري، كيشفروا الكلب وعارفين ال area اللي شفروه منه، mais مولاه كيحط واحد ال sign كيقول لهم اللي جاب لي الكلب غنعطيه مليون ولا 2 المليون ولا 3 المليون على حساب داك الكلب شحال هو مربيه وشحال هو مولفو. كيجيبوا ليه الكلب وكياخذوا ديك 3 المليون. ها هو مولاه الدراري، ها هو شدوه لي هاد الناس مساكن. ها هو غير الكلب غادي به للدار وبعدا mais لقاه الحمد لله، سميتو روكي. المهم الدراري عيطت لهم وقلت لهم راه جا مول الكلب وخدا الكلب ديالو. قالوا لي المهم قول لنا l'adresse ديال الدار باش المرة الجاية توضر ولا شي لعيبة نعرفوا بعدا شكون هو مولاه. عطيتهم l'adresse والامور دازت مزيان الحمد لله. ما بين لاتينو والدراري والمراكنه، كون كان شي ميريكاني اللي موضر لهذا الكلب غيجي غتلقاه مبرزط ومخلوع ويقدر يبكي على داك الكلب، والله ما نكذب عليكم. اما لاتينو ما مسوقش عندي، قال لي باش واحد الكلب كيدور هنايا بحال هكايا، صح عرفتهم بحالنا تا هما كاع ما كيتسوقوا على الكلاب لا مشاش.